قبل ما ندخلوا في التفاصيل على المواجهه، يعني في حد ذاتها كانت صعبه عشناها على الاعصاب. لماذا لم تكن لدينا نفس السهوله مثلا للعب امام المنتخب الغيني، امام المنتخب السنغالي، وما شعرناش بهذه الصعوبه؟ احنا اللي تحكمنا في المباراه وحنا اللي عرفنا كيفاش نصنعوا اللعب. اليوم بين قوسين كانه الايفواريين تلفوها لنا شويه. كاين بزاف حوايج في الماتش هذا تاع اليوم. دونك يختلفوا ديجا قبل الماتش ان ماتش تاكتيك بين لي دو سيليكسيونور. نعم. ديجا حنا ليكيب تاعنا اون افي دي ديفيكولتي باش ندخلوا في الماتش قبل ما نماركو البوت اون افي دي ديفيكولتي باش ندخلوا. صح. كي ماركينا سخانه على حساب سخانه نو جو سي با يا لا بريسيون تاع الكار دو فينال، يا لادفيرسير اوسي كي بيز، يا بوكو شوز يدخلوا للداخل. ابخي ثاني ما يخفالكش باللي اون غاتي بوكو دوكازيون. باسكو سي اون افي ماركي لي زوكازيون دوك الماتش يتبدل. دونك البينالتي تاع بونجاح ثاني خطره دوك وصلوا البينالتي، ولكن كنا رابحين 1-0 بمرور من المفروض 1-0 نكونوا مرتاحين اكثر. نو ريزون دو بلوس عندك لادفيرسير عنده ثاني ان بوا. دونك انا كون ماركينا الدوزيام بوت سات ليبر، مي لي غاطاج هذويا ا سو نيفو tu peux pas les rater. Donc c'est comme si tu es en train de te compliquer l'existence. الماتش تاعك راك تعقد فيه. فوالا مادام تافونسي راك تعقد فيه. سي بور سا شفنا دي ديفيكولتي. وثاني كاين حاجه واحده اخرى بلي ليكيب تاع كوت ديفوار ملي بدات الشامبيون الغوفيز لو جو. صح. ماشي فريق اللي يبني ولا ما يفتحش اللعب، يغلق يستنى. نشفى لهم اون 2015 داو لا كوب دافريك كيما هكذا. وكان هذا لونترينور كامارا سي لادجوان تاع ايرفي رونار. صح. C'est son adjoint, Djabel Herbi l'a utilisé le même. Il a copié-collé le système. هما كانوا égalisaو. En deuxième mi-temps لشتو vers la fin. يقعد غير لور يستنى. C'est comme si باغيين يروحوا لي بينالتي ولا. Mais à un moment donné quand même ils ont créé des occasions. وين تحكموا في الكرة في الوسط الميدان. Les occasions les plus nettes تاعنا. صح. Donc هما les occasions est-ce que voilà. Au début اللي كانوا عندهم. Au début à part les premières minutes هذوك. Mais après قال لي زوكازون بلونات تاعنا. خلينا نشوفوا سونجاجمون صالح عصاد. خلينا نشوفوا نعم تفضل. نقول خاطر فيه نوع من البدايه تاع واسمه تاع لا كوت ديفوار محتشمه، يعني في تي تيميد يعني او ديبي. Ils ont repris un petit peu l'assurance مع les huitièmes de finale contre le Mali. C'est à partir de là que la Côte d'Ivoire a يعني صالح الويتيام دي فينال كاع الناس قال لك بلي سي المالي كي ميريت دو باسي. صح. كلنا قلناها. لا مي زون بري الاخر تاعهم. انا نهضر على لو جو، ما نهضرش على لا مانيير دو جوي تاعهم. من الاول سيتي تيميد، يعني لا كوت ديفوار ايزون با مونطري كيك شوز، سي با غران شوز. شفناهم يعني لعبوا من كامل مي ايزيتي با فور. مع المالي بار كونت المالي لعبوا لا كوت ديفوار سي باتو. شفنا نوتر فيزاج تاع سي ابارتي دو لا دايور اليوم حتى اليوم ثاني في المقابله تاع لا كوت ديفوار سي اون اوتر كوت ديفوار اجوردي. تسمى لعبوا مع الجزائر، كانت عندهم ربما كما قلنا على الاخر تاع الكوتي فافوري، يعني الجيري تي سي الفريق اللي تحب تلعب ضده، وهما كانوا في توب الضحيات. نعم اليوم كان في توب ضاحيه. دونك ايزون مونطري ان تي بو نوتر فيزاج. خلينا نشوفوا لي ستاتيستيك تاع الشوط الاول سي نور الدين سعدي والخضر بلومي موسى صايب صالح عصاد، وتاع الشوط الثاني. الشوط الاول نشوفوا بلي الاستحواذ كان متقارب جدا، 51% للجزائر، 49% لكوت ديفوار. عدد المحاولات تقريبا 4 كادري للجزائر، 4 هما كادري، 6 الكوت ديفوار كانوا اكثر منا وصولا الى المرمى. مخالفات 14-13. سي فريمون ان ماتش تري زيكيليبري في الشوط الاول وين كنا فايزين 1-0. صناعه الاهداف ما كاش، الركنيات 2 لكوت ديفوار و1 للجزائر. بطاقات الصفراء كيف البطاقات الحمراء ما كاش، تسللات ما كاش عكس المباريات السابقه. والتغييرات كان فيه تغيير واحد. هل نعتبر انه اصابه عطال نخضر باللومي اخلطت نوعا ما حسابات المدرب؟ لانه tu perds déjà un changement اللي ما كنتش معول عليه، كان خروج اضطراري. عطال على الجهه اليمنى من الناحيه الدفاعيه شاهدناه بانه وجد شويه صعوبات، حتى انه عاون من الناحيه الهجوميه، ولكن دخول زفان ايضا كان محتشم في وقت من الاوقات. صح، يعني هذه ريمارك تاعنا كوت ديفوار يعني السيد بالماضي وسع قرار مليح الفريق تاعهم. ايزون دي بون زيليان سي الكوتي سي بور سا زها وغرادال فوالا، ولي زاري لاتيرو تاعنا ما طلعوش بزاف. دونك لعب لا بريدونس اون بروميير مي طون مع الكليما كما تكلمنا في الاول.
ما راش من جيتنا يعني ما تعاوناش الكلمه ما عاوناش بزاف دونك لعبنا لا بريدونس لا بروف شتي ايزون في دي زيرور دو بيوت تقريبا ماركونا كوت ديفوار هذيك هي الدوزيام ميطون مي كان سجلنا الهدف في وقت حاسم هدف يعني مقابل صفر يعني دونك كوت ديفوار يعني كانت احسن منا الشوط الاول الدوزيام ميطون ماهوش كامل الشوط ماشي كامل الشوط 22 نصف الشوط 22 مينوت كانوا احسن منهم بعد عاودنا ومحرز كما عودنا يعني في لاكسيون هذيك دوبي كما كي يعني راح كوتي غوش كيفاش راح دلوا اللعب بلا مونتي تاعو الدريب حتى هو الاخضر بلوبي كي كنا نشوفه في المباراه قال لي من المفروض في هذيك هنا الى فيكسي الكارديان من المفروض يضربها الكوتي دروا سي نورمال باسكو الكارديان طاح وخرج من اللاكس ثاني كي خرج من اللاكس فادي تيري ديريكت هو كروزها يعني كروزها بزاف ممكن نشوفوا عطينا الاحصائيات تاع المباراه شفنا تاع الشوط الاول الان لو نشوفوا تاع المباراه نفس الشيء تقريبا ولو انه هنا 52 للجزائر اوليو 51 48 شوف هنا محاولات للمرمى احنا كانوا اكثر يعني 13 محاوله من بينها 9 كادري للمنتخب الايفواري 6 كادري سور 8 المخالفات 20 25 لكوت ديفوار صافي استعملوا الاندفاع البدني كما قلت وبالنسبه للبطاقات الصفراء كوت ديفوار كانوا اكثر 4 صافي داروا اخطاء اكثر منا التسللات ما كانش في هذه المباراه التغييرات كانوا 3 للجزائر بطبيعه الحال لانه كان عندنا تغيير اضطراري انت لو كنت مدرب السيد نور الدين سعدي هل كنت ستدخل زفان على الجهه اليمنى او تغير تقريبا دفاعك بادخال ربما ماندي يجلس الكوتي دروا وادخال واحد مع طاهرت او حليش مع ماندي مع بالعمري لا انا اعتقد احسن ما فعل بوست بار بوست لانه اول شيء سبق له لعب ويعرفوا احسن وثانيا لاكس اثبت نفسه يعني تري كومبليمونتير اوكي كنت تدير مشكل لنفسك ما على بالكش كيفاش يلعب الدروات لان عنده كثير ما يلعبش الدروات نعم حتى في الكلوب تاعو يلعب في كان انا نظن دار حاجه مليحه انا حبيت نرجع للميدان والشيء اللي ما مش فاهمينه احنا الان في الجزائر نتكلم على برا خاصه مش لي تكنيسيان متعطشين لكل شيء صح يعني ما يجرى في الجزائر ان شاء الله تتسقم في احسن الامور ما يعني في اي حاجه في كل المجالات متسرعين انا صباح كنت في مستشفى من مستشفيات الجزائر يقول لي واحد الشيخ اليوم راح تكون صعيبه داير غير خلاص الماتش عيط لي قال لك شفت جوي ريزون ولكن لا بس كاين الكثير كان يقول اليوم نروحوا بربعه نربحوا بربعه نروحوا بثلاثه لا انا تلاقيت بزاف ناس قالوا لي اليوم نروحوا بسكور لور من كوت ديفوار نربحوا هو يقول لي قال لك صعيبه هذا نعم لو كملنا في نفس المستوى وما فيهش رد في الخصم يعني نقول له نيفو حمام يعني ما كاش هذا جوستومون اليوم الناس اللي لازم يلتفتوا للاخر الانتباه كوت ديفوار ما هياش اللي لعبت لا في الويتيام لا في الديبي ماشي هي صح. اليوم داروا مباراه خارقه للعاده صح مباراه ربما احسن مباراه لهم ايوه وحنا ما كناش مولفين بهذا الاتر دوميني صح اون في ملي بدينا بريمير ماتش تقريبا on l'a dominé, on n'a pas eu de problème. Deuxième match, la tactique de Belmadi دارت يعني مفاجأة لنا كلنا كيفاش السنغال تلعب له بهذاك الضغط وقدرنا نمنعوه من اللعبة. اليوم طحنا في خصم صعيب وعمل واش عملنا احنا مع السنغال ولكن لماذا لم يكن صعب مثلا امام مالي انا شفتهم امام مالي قلت بانه اضعف فريق في الدور الربع من النهائي هم دو جوار قدامك تروا جوار ديزون يعرفوا لا مونتاليتي دو جوار كونت اون باس دو بوزيسيون دو نون فافوري ديرنيير شانس يعني اليوم داروا اكيد المدرب تاعهم ثاني عطى توصيات دفاعيه باش ما اللعب ما يندارش سي بور سا ما شفناش محرز كيما مولفين سي بور سا ما شفناش بن ناصر كيما مولفين موش هما اللي ما كانوش ملاح الخصم منعهم
انهم يلعبوا لعبتهم. انا عجبني ما قاله نور الدين سعدي، يعتقد بانهم ارادوا ان يفعلوا اليوم كوت ديفوار ما فعلناه احنا للسنغال، لانه الجزائر السنغال الجميع كان يقول السنغال هي الفافوري، الجزائر درست جيدا السنغال وعرفت كيفاش تبلوكي السنغال. هذه المره شفنا بلي كوت ديفوار حاولت لكنها لم تتمكن من ذلك مع الجزائر. لا يعني اعتقد على حسب الشوفه تاعي وشفت يعني الامور تاع اللاعبين كاع كاش واحد لعب احسن من الله كاع لعبنا ببري كيف. انا يظهر لي الكليمه هي اللي هبطت شويه، اثرت عليهم كثير، اثرت على خاطر الرطوبه والحراره مش كيف الرطوبه تاثر جوار. شوف هنا اللاعبين ويقولوا باسكو في القاهره قال لك سي بلوس ساك ما كاش الرطوبه. بيان سير ما تخليكش تقول هذا شوف شفت الجو لو كان بالليل تقول ما لعبش ديراكت تروح على البالون سي ديفيسيل الكليمه. بس لي جوار يكونوا ايتوفي ايتوفي هذا اللي طيحت 50% من اللعب تاع صالح صح رابور لي ماتش اللي لعبناهم والماتش هذا تاع لا كوت ديفوار. كي تطلع على ستاتيستيك يعني دير الحسابات تاع ردة فعل، احنا ردينا عليهم دي زاكسيون ثاني دو بوت، يعني هما ايزون في 6 اكسيون 6 وحنا درنا 8. لا تتكلم على كاع المباراه ولا لا نهضر لا الشوط الاول؟ على الشوط الاول. اعطينا تاع الشوط الاول نزيدوا نعاودوا نتاكدوا من الشوط الاول والشوط الثاني. نعم اعطيني تاع الشوط الاول. الشوط الاول هذا هما داروا 6 4. لا كي في دوزيام ميطون كي بدينا هذا الشوط الاول تاع طول الماتش. الشوط الثاني هما داروا 6 كادري وحنا 9 كادري سور 13 يعني تقريبا كانت محاولات يعني ردة فعل، لكن احنا اكثر هي. ولكن كي تشوف الماتش تحس بانهم هما اللي دوميناو. انا ما على باليش ممكن بالك مع لوفوري تاع الماتش بالك ما شفتش الماتش لي زوكازيون زيتي نات على تاعنا. لا احنا ثاني